المثل العراقي القديم شو يقول؟ يقول ابويا ما يقدر بس على.